الحل ما كيكونش غير عند les spécialistes ولا عند les fournisseurs هما اللي الماركات. شوف، انا حصلت في واحد ال pièce منين لاشاتني وانا خدام بها اصلا عند الناس. مشيت ناخذها عند مالين les motoculteurs و les tracteurs، طلب لي فيها 30 اورو و70 اورو بالمونتاج. شريتها بما كاملاش 6000 فرانك، 60 درهم، 6 اورو. كيستغلوك surtout فاش ما كيكونش عندك الاختيار، غير كطيح بين يديهم كيضربوك مور الودن. الحاجة الوحيدة اللي درت، خديت غير العبار ديالها والطول ديالها اللي قارنته مع القديمه. خديت ديال الطوموبيل. ها انت كيف كتشوف، هذه راه une courroie d'accessoires اللي نفسها بحال بحال وتخدم ليها. شفت غير التقاضى ديال الدورة ديال البوليات، اجي نركبوها باش تاكدها بعدا. وها انت، تا هي كدور خاوية فاش كيكون اصلا l'embrayage ما مطونديش. وغير كنوريك على l'embrayage، شفتيها فاميليا غير بيد وحده وما تسنيش حتى السيمانة الجايه، ركبناها مع بعضياتنا. تي منين قال لي ديك القضية ديالو بلاتي نشوف بعدا واش عندي في stock قبل ما نانستالي. راني ديطونديت بعدا ال tendeur من هنا ومن هاد الجهة هادي. وروشاس باش يركبها لي هو، قال لك حتى السيمانة الجاية خليه هنايا، وانا محتاجو اصلا هذا الاسبوع هذا، لا خاصني نمشي نشري واحد اخر ولا نمشي نكري واحد. والحمد لله ال client كان متفهم منين قلت ليه راه ما غادي نكملو حتى الغدا. جي دابا غادي نركبو les freins في بلاصتهم، جربوه directement هنايا. ديك المرة سولتوني على الثمن ديالو. هذا châssis كوبوطا وموتور ديال الهوندا بجوج ديال الرويض كيف كتشوف بالثقالات ديالهم، راه كل الرويضه بالثقاله راه كتسوى الثمن ديالها. وزيد عليه اصلا ال charrue، ال charrue canadienne، والثقاله ديال القدام باش كيشد l'équilibre. الثمن ديالو راه من 900 حتى ل 1300. المهم فهمني، نعطيك الراي ديالي بالنسبة les motoculteurs. انا المفضلين ديالي انايا كيجيو من ايطاليا. هذا هو الوحيد اللي خدمت به اسيوي، يعني الوحيد، وماركه كوبوطا. كوبوطا تبارك الله معروفه. كاينه ماركة اخرى خدمت بها ولكن كيلاشي بزاف، هي ايسيكي. الله اعلم كاين واحد اخر يمكن يقدر يكون ما لاشاش بزاف. غير احسن ماركة بالنسبة لي انايا في الطاليانيه بعدا، احسن ماركة هي جولدوني. ثاني احسن ماركة هي فيراري، وفيراري راه ماشي ديال السيارات الفخمه، لا، راه ديال les motoculteurs، surtout ال S 72، هذاك هو ال meilleur بالنسبة لي. وراه الطاليان هي بطلات العالم اصلا في هادشي ديال les motoculteurs. وفي نفس الوقت عندك اي حاجة تلقاها équipée بواحد الموتور اللي هو سميتو لومبارديني، عقل على لومبارديني، عرف بلا راه الصح والمتانه. اما دوك الماركات اللي هما اغريا، غريلو، هذاك الشيء كاع اللي غادي تلقاها la chinoiserie، راه ما غاديش يضرب لك داك الوقت اصلا. يعني كنعطيك انا بالتجربة ديالي، pièce كيطيح دغيا وماشي نفس la qualité اصلا ديال شنو ديال الحديد، وماشي نفس الثقل، ماشي نفس l'appui، ماشي نفس الخدمه. ومني كيطيح en panne راك تما كتعرف القيمة ديالو الحقيقيه. voilà، اصلا كاع اللي كيبغي يتلاح لهذا الشيء خاصك تكون كتعرف déjà un minimum بهذا الشيء ديال la mécanique، يعني بعدا غير ال minimum وتبدا تتعلم كل نهار اكثر. هذا كيتسمى l'embrayage. عندك l'accélération ديالو هي هذه فاش كتبغي haut régime ولا bas régime. كنبغيو يتحرك déjà premièrement هذا راه عنده ال vitesse، يعني هذا ال motoculteur راه عنده ال vitesse، عنده marche avant، عنده marche train، يعني marche arrière. هاد les marches avant و arrière راه ما نقدروا ندوزوهم حتى نوركو على l'embrayage، يعني حتى كديطوندي اصلا ال courroie. كتكون ال poignée بحال هكا كتعرفوا راه غادي يزيد، يعني راه ال courroie كيف كتشوفها هنايا ال tendeur راه مطوندي ال courroie، يعني الموتور راه غادي يدوز transmission باش transmission كدوز الجهد اصلا les freins. اما ملي كتورك راه كديطوندا ديك ال poulie كيف كتشوفها، هاد ال poulie هي كديطوندا، donc ما يمكنش اصلا ال motoculteur يتحرك. يعني كتكون ال poulie ديال الموتور كدور وكتكون ال courroie مرخوفه، donc ما غاديش تدوز الجهد اصلا la transmission. عصفورين بحجر واحد، شاركت معكم فاميليا كيفاش كيتساق هذا ال motoculteur، وفي نفس الوقت تاكدت بان راه ال courroie راه كتودي بالمهام ديالها، يعني راه كديطوندا وكطوندا. انت شوف الفرق، هذا فرتيت وهذا القاصح. اصلا درنا شوية ديال ال bricolage هنا. شوف عندي هاد les gaines هادو اصلا ما مزيرينش، donc شنو غادي ندير؟ ما غاديش نبقى غير نزير فيهم من هنا. من l'accélération اللي كاينه حدا الكاربيراتور راه كاين اصلا واحد ال serre-câble كيف كيتسمى. هاد ال serre-câble اللي كيف كتشوف، شنو كندير؟ اول حاجة غادي ندخل ال réglage بعدا حتى ال maximum ديالو باش هذا يدخل واحد ال maximum هنايا. حتى من هنا اصلا راه خاص يكون داخل. علاش؟ باش حنا نجبدوا ال maximum ديال ال câblé وباش هذا يبقى لينا فيه ال réglage. كنزير هذا بال pince، كندفع l'accélération، كنزير هذا بال pince وكنزير عاد كنزير هذا ال serre-câble هنايا. ها هو ديك الساعة هذا باش كنزير. هات انا الفلتر د الريح راه فيما كنكمل كنقي، يعني فيما كنكمل كنسوفلي غير هاد البونجه هادي كيضرب ليا مده اطول. وملي كيتخنق ال filtre à air راه اصلا كيولي عندك des complications في الريجيم وفي ال démarrage. على بركة الله، هاد la marge اللي خليتها هنايا هات انا زدت ليه الريجيم. كملت خدمتي عند الناس، مشيت نخوي هذا الفاياج اللي فيه طون، كل خنشه فيها 15 كيلو ديال العود اللي كيتسمى ال granule او ال pellet. راه البارح منين ساليت الشغل ديالي اصلا دزت خديت rendez-vous لل contrôle technique ديال البيرلانغو اللي تعدى دابا واحد 4 ايام ولا 5 ايام، العائلة كيتمشاو بها بلا contrôle، بحال ما عارفينش بلي راه كتوصل عليه الغرامة حتى ل 750 ديال الاورو. الهضرة كنقولها باش اصلا نعطيها حتى نصيحه، يعني الفاميليا بقى مرة مرة بنادم يطلع على بحال هاد les vignettes، هادو راهم مهمين باش ما يوصلش اصلا لهذيك البلاصة ديال الدعيره، لحقاش راه الدعيره كاع داكشي تخلص به l'assurance ديال العام وتخلص به ال contrôle technique ديال 4 سنين، تعطيه انت دقه لوحده لواحد رجل الشرطة اللي كيقول لك خاصك دير الواجب. ما كاينش الراحه. ها انت شوف الساندويتش ديالي ديته معايا، النهار كيطير حاجة من مورا حاجه، الله يستر ويحفظ. نسالي ال contrôle technique، خاصني نمشي نهز الروموركا. نهار اخر ما عنديش الوقت وما يمكنش ليا اصلا نسمح للعائلة ديالي تمشي هي تقضي هذا ال service هذا. يعني المهم هاد المسائل كل واحد وكيفاش كيشوف. هي كتب لي الله سبحانه وتعالى غدايا هنايا. contrôle technique خدينا، واخا العيا غادي نمشيو نشارجيو واحد الطون. تحمل الضغط الجسدي ولكن الضغط النفسي باش انني نبقى نقولوا علاش ما درتش هادي ولا ما علاش ما درتش هادي، فضل نمشي نديرها احسن ما نبقى نهضر عليه. واخا انا خرج من الخدمة عيان وهذا ماشي مشكل. يا الله اش نحيدو هادو من هنا. voilà، يلا على بركة الله. ها انت مشي يخلصوا ورجع نشارج. راه في شهر 6 و7 كيليكيدو داكشي اللي كيكون خديم. شحال خلصتها فاميليا؟ يعني الا كانت هذه المعلومات تقدر تفيد الناس اللي كاينين في ايطاليا ولا في اسبانيا ولا في فرنسا. من خديتها فاميليا هاد Soltec Energy اللي كان غير في اوني، ياك؟ المهم هي كتشاركوا الفايده، les bons plans et tout ce qui va avec. راه ماشي غير انا. Elle rentrera pas la partie là d'en bas. Attendez, je vais vous aider. Oui. Voilà. Voilà, يتحزع حتى لقدام. Répartir le poids فاميليا، نقسم الوزن. المهم فاميليا ما تنساش دير like للمحتوى، واللي ماشي abonné البارح مرحبا به معنا اليوم، وراه كاين غير بن بوزيد officiel وفيرمانيا. Voilà، ونقول لكم واحد الحاجه، ما جبت معايا لا sangle لا والو. الله يحفظ والله يوصلنا على خير. يجيو ثلاثة جوج، كل étage كيتكروازا مع الجهة الاخرى. من جهة اخرى فاميليا عندك تصحابك تماره راه تسالات، راه غير نديشارجي هاد الطون ديال العود غادي نمشي باش نرجع الروموركا للمزرعه، حيت في ال planning ديال الحيوانات اليوم خاصها تنقى البراكه ديال جون جاك وال poulailler كامل، يعني مازال كتسناني واحد 3 السوايع ديال la prestation تما، واللي من المسؤولية ديالي، يعني واجب عليا مادامني انا اللي اختاريت هذا ال rythme ديال الحياة اللي حتى واحد ما بزو عليا. الحيوانات راه كيحتاجوا الماكلة والشراب والعنايه، من جهة اخرى كيحتاجوا الوقت، الحب والخاطر حتى هو. واحد الاخراني على بركة الله. Voilà، يلا دابا فاميليا نرجعو البيرلانغو لمالين الدار، نهزو في بلاصتها المقاتلة باش نقصدو ال nettoyage ديال ال local ديال جون جاك اللي كيرجع البراكه ديالو حال. سبحان الله، البراكه ديال جيجي، سبحان الله. شوفوا هادو تهرسوا تماك لداخل. شوف، سبحان الله العالي العظيم. هادي ما مهرساش، سبحان الله العظيم. هادي راه البراكه ديال جيجي، كتجي واحد الدجاجات كيجيو يبيضوا هنايا. سبحان الله، سبحان الله. شوف شوف شوف، تبارك الله. كنقول انا وحده واش ما كتبيضش ولا؟ الساعة هي كتجي كتبيض هنايا. سبحان الله العلي العظيم. ها انت هذا كاع تهرسوا هنايا، هات لا اللحوم هنايا. ها انت اجي نشوف الاخرى، البلاصة الاخرى فين كيبيضوا. سبحان الله العظيم، ها هما بلاصة البيض، جوج كيبيضوا لهيه وجوج كيبيضوا هنا. شو تبارك الله هاد البيضة قداش. اما اجي نجمعوا كلشي هنايا، وحنا عرفنا دابا بلا راه كاينين جوج ديال البلايص فين كيبيضوا. سبحان الله، البيض ما بقيناش كنشريو، تبارك الله ولا عندنا الاكتفاء الذاتي. فيفي الو، اجي جي، غير كتعطي الخبز كارم ما كتبقاش تسمع. واجي وحيد رجلك من الكاميله صاحبي. وعرفتي واحد الخلعة دار لي، عرفتي لقيته متكي، والله الا تخلعت، لقيته متكي وحاط حنكو على الارض، عرفتي بان ليا بحال شي واحد ميت. بلاتي نحيد لك هذه، بلاتي غير بشوية عليك، غير بشويه. هذا راه قاصحة فاميليا، راه ما نقدرش نعطي ليه ورطة. اجي نطلع على هذه يا وليدات. اجي شوف شوف، مزروبه باغا تخرج هي. شوف، يلا سير ليلي سير. اجي سير، شوف بلاتي كيفاش غادي يتعامل معاهم. فلوسو، الفلوس مطلوق حتى هو. هي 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 هي، تا هو بغى يعلف كلشي. انا كنقول لكم هذا غادي يكون هو ال mâle، هذه غادي تكون femelle. حتى هو كينقوي يقلب. اجي غادي نقيو الدجاج دابا ال foin ديالو. فراي كنتكلي غير هذا باش ما ندخلش اصلا من هنا. انت شوف كيفاش كيولي، وهذه راه غير 2 سيمانات. اجي directement. دابا هو غير واحد الشطيبه غادي نديزانفيكتي كلشي. Mais je fais rien à ton fils, t'inquiète, j'étais en train de balayer. Ah, j'étais en train de balayer. التشطيبه راه ملي كنشطب بها كيتجمعوا بها كاع هذوك les crottes ديالهم، حاشاك، كنجمعهم كنديرهم هنايا، عاد باش ديك الساعة راه كنجيب la fourche وكنهز كلشي من هنا. ها انت فهمتي، وكتجي دابا directement كنخوي لهم هذا اللي هو جديد هنايا كالعاده. voilà، ها بلاصة كوكو وها بلاصة الاخرين. دابا كنشطب هذا ال poulailler هذا. كوكو كتعجبها البلاصه. شوف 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 patron، شوف patron، شوف شحال ديال الغبار كيتنتج، سبحان الله العظيم. شوف هانت، voilà. اجي دابا غادي نزيدو لهم التبن هنا عاوتاني. Voilà، بقات غير هاد الجهه، قسم الولادات، الماء، la chambre de maternité. هذا راه هي كيف كنسميوها la maternité ديال l'hôpital. ماكله الفلالس، ماكله الدجاج وماكله جيجي. كان غير شوية الجيجي باش ما تضروش كرشو. ها يلا كول. في نفس الوقت راه باش ما يتبعنيش لل poulailler، لحقاش الا ما لاهيتوش والله ما يطلقني. البرقاقات غير كيسمعوا، صافي كيسمعوا التقرقيب كيجيو. اجي نعمروا لهم تما القص ديالهم. كنشارك معكم هذه المسائل فهمتي، باش غتعرف اصلا à quoi t'attendre، فهمتي ولا لا؟ يعني شنو غادي تسناك الا بغيتي، comme par exemple يعني الا بغيتي تكون autonome من البيض، راه كاين واحد le service à l'échange. يعني راه اما كتمشي تخدم باش كتجيب الفلوس باش كتمشي تشري البيض، واما كتوفر هاد le service لراسك، يعني كتوفر لهم الماكلة وكتوفر لهم ال nettoyage وكاع tout ce qui va avec، باش في الاخير راه كيكون عندك بيضات اللي هما بلديين 100%. وتبارك الله راه كينقبوا كلشي. شوف التفاحة قداش، تبارك الله، هي في اليد ديالي. راه الشجر كل نهار كيهبط تفاحات. ها اجي غادي نخويو هذا هنايا. هاي غادي تجي ليه نيشان، بالصحة والراحه. هذا غادي نديروه للوليدات. كيف كتشوف راه غير ال concassé. لا فلوس غالي، mange، انا mange فلوس، mange mange. اي اي اي، بابيلا بابيلا. والماء راه كيتجدد كل نهار فاميليا، وكيتجدد تقريبا راه فاش كتكون الصهد راه كنجي كنعمرها تقريبا جوج مرات في النهار، يعني فاش كنعمرها فاش كنسد عليهم في الليل وفاش كنحل عليهم في الصباح. انت الميها بنيه، voilà، ها المية هاكي، يلا شربي المية مع راسك. الصباح راه كنجي كندير لهم غير هكا كنسد. عرفتي علاش فاميليا؟ لحقاش كيدخل جيجي كياكل لهم كاع ماكلتهم، راه هو اللي زل عليهم، كيزل عليهم داكشي في الارض. المهم جيجي راه كنعرفوه الوكال.